تخيلوا 80 كيلو طماطه وطلع لنا من عندها بس 3 كيلوات معجون. ليش مقصر المعجون اللي بالسوق؟ بس هاي ما قدرت اسويه ثخين، لانه اذا ثخنه اكثر راح يصير كيلو. نبذة عن شخص 24 ساعة خارج البيت، ومن يدخل البيت يضيعها به السوالف. صندوقين طماطة، كل واحد بيهم 40، الواحد ب10,000، هذا 20,000، دبة الغاز ب7. حيل، لعد معامل معجون شلون جاي تربح؟ اقول لكم صدق، هو كيلو المعجون بيش؟